السلام عليكم ميزامي. كيما شفتوا بزاف ديال التمارين خدمناهم في هاد لينيسياسيون دو باز في الدوره ديال لونغاج سي. اليوم بغيت نطرق لواحد الموضوع ديال يعني لو كوسيون اي لو موديل دو نومبر يوتيليزي باغ يعني سيزي باغ لوتيليزاتور دوبوي لو كلافي. دونك هاد لي نومبر هادو يكونوا اونتي، مي خصنا نعرفوا ان لو كوسيون ديجا صايبناه مي ما عطاناش ابخي لا فيرغيل لي شيفر. دونك نشوفوا على برك هاد البروبليم هذا، ولو موديلو كنعرفوه يعني هو يعني لو غيست ديفيرون زيرو. عاد كنسالو لا ديفيزيون مي كيكونش ديفيرون زيرو كنقولو كو A est égal B multiplié par Q اللي هو الكوسيون بليس R. هادي هي لا غولاسيون. المهم حنا عندنا R هو لو غيست، يعني حنا غنحاولو نشوفو واحد يعني سيمبول اللي هو بورسونتاج اللي هو كيدير هاد في لونغاج سي اللي هو كيتسمى موديلو. دونك هو اللي كيعطينا لو غيست. اذا نبداو على بركه الله التمرين ديالنا. دونك كريت نيو بروجيكت كونسول جو. هاد المراحل ويتو عارفينهم. دونك نيكست سي نيكست نسميو باغ اكزومبل موديلو نيكست فينيش. دونك ما علينا الا نمشيو للسورس المان كيعطينا كوم دابيتيد يعني هالو وورد. حنا محتاجين دابا شنو يعني انت باغ اكزومبل ا اي بي ياك، وفلاوت قلنا هو لو غيست. غيست ماشي مشكل يكون فلاوت، ولكن نديرو فلاوت ماشي مشكل. دونك كوسيون اللي كيهمني انا كي لو كوسيون. دونك لوتيليزاتور غادي نقول ليه سيزير دو نومبر. دابا غنحاول ندير نديرهم ميم على فوا في سكانف. دونك غيكون عندنا جوج ديال لي فاريابل هاد المره هادي غيتسيزاو. دونك عطينا موديلو ديال دي، موديلو ديال دي. دونك هنا غادي نجي ندير لي زادريس ديالهم بجوج اللي غادي تكون اي ا اند ادريس بي. دونك l'instruction se termine par point virgule. دابا غنجي غادي نقول لي كي ايت ايغال ا سور سلاش بي et le reste R est égal à pourcentage اللي هي موديلو B. دونك ما علينا الا دونك دابا نديرو برانش نافيشيو لو ريزلتا برانش. يعني البروبليم اللي كيوقع لينا هو ان ما كاش كيتافيشاو لو نومبر ديال لو كوسيون، يعني لو نومبر دو شيفر ابخي لو فيرغيل كان ديما كياخد اونتي حيت ديجا داك اونتي. دابا غنحاول نديرو اونتي، مي هنا غنتعرفوا على واحد لوبسيون ديال كاست، يعني كيفاش ان فلاوت كيساوينا اونتي سيغ اونتي اللي ديفيزي باغ اونتي. دونك ما يمكنش انكومباتيبل. دونك خصنا نكاستيو ا على بي. اذا شنو هنا عندنا كي فلاوت وهنا عندنا ا على بي، يعني اونتي على اونتي. دونك يعني ماشي متوازنين بهاد العباره ديال هاد لافيكتاسيون. يعني فلاوت ايت ايغال انت سيغ انت. دونك غنحاول دابا ندير واحد لوبسيون كتسمى كان كاسي، يعني كان فورسي هاد ا على بي يوليو باغ اكزومبل فلاوت بحال كي. دونك حنا كاستينا ا على بي ولاو فلاوت. دونك دابا كي غيولي برانت. دونك غادي ولا يعني بعد ما قضيت لافيشاج. دونك لو كوسيون اي بورسنتاج اف اونتي سلاش. دونك بعد ما شوفنا ابخي لافيشاج لو كوسيون اي بورسنتاج اف كنرجعوا لالي لوتو د لالي اونتي سلاش ولو غيست اي بورسنتاج اف. دونك لو كوسيون قلنا هو كي و ار هو لو موديلو. غنجربو دابا يا ونشوفو كيفاش لو ريزلتا غادي تكون. دونك بوينت اند رين باغ اكزومبل ناخدو 4 هنا ناخدو 3 باغ اكزومبل. دونك هي 1.33 مزيان ولو غيست هو تخي بيان. دابا مزيان. دابا شنو قلنا ديك النهار لا بغيت نحدد ابخي لو شيفر ديال شاك فلاوت اولا دوبل، يعني بغيت نحدد لو نومبر دو شيفر ابخي لا فيرغيل، ما عليا الا نزيد بوين شحال ما بغيت نحدد. هنا باغ اكزومبل مثلا بوين 3
وهنا مثلا بوان 3. دونك بويلد اند الران نعطيو شي ريزلطا، مثلا الأ مثلا نعطيوه 32 و بي 3 باغ اكزومبل. دونك 32 ديفيزي باغ سيغ 3 هي 10 دونك صحيحة، و لو غيست هو 2,30 ابخيش لا فيرغيل. دونك حددنا. دونك كان معكم عبد الصمد في دورة لونغاج سي انيسياسيون دو باز، باقي لحد الان فيها، وان شاء الله غنحاولوا نطلعوا الريتم. دونك الا كنتم ابونيين تابوناو معنا، ولايكات، عاونوا بلايكات لاشين طلع، ونقول لكم السلام عليكم.